Bon, salam alaikum يا مثلا. J'espère que bien. Bon, c'est un sujet نهضر في الأساس كذا هني. السوجي كي يعني ياكل قبايل sans exception. السوجي كي جياسكا. Bon, مدينا يعني ياكل قبايل sans exception. تما سوين يحمل الفوتبول سوين يحمل نار الفوتبول يستقبل على الكلوب كي هذه غالية فوالا. نهضر شويه في لا نوفيل ديريكسيون هاكيا اكوذ دو زيكس جوور نجي اسكا لا نوفيل ديريكسيون هاكيا يمكنني سليغ بروجي نشريف ملال سون بروجي دي بوي هناك بور 3 ans 5 ans بروجي يعجبني مليح يعني سي كلكو شوز سي دي زيدي ولا شي تلقى ذاك ديال الجزائر تما غادي يخدم الحوايج عفيس من الكلوب اديسكش من الفايده الكلوب البينيفيس الكلوب اما لي سونتر كوميرسيو اما لوتيل نشتكي شي ناس سبيطار لي سونتر دو فورماسيون لي سونتر دونطرينمون نشتكي الحاجه العاليه مي دون لي ميديان سي ان غران بروبليم تزرع ماكو داك شوز سي لا ريليغاسيون الا avant de penser à son projet de long terme الا غادي يخمم قبل على البروجي ينس دو كور تيرم بروجي ينس دو كور تيرم شحال يس مازال نقلا فيفري مارس افريل ماي هذيك شوف مازال 4 5 موا 4 5 موا الا اديف لي سوليسيون ايميديات بون هاد النار مثلا يخدم ما موفي شوا او ديبي بريزيدون كي يحمل لا لونترينور لو بريزيدون كي يسا 42 ans الى عمريس يسا 42 ans الى عمريس دونك اسمي قلا ادوليسون سعدي اسمي قلا يحمل الفوتبول مسيو سعدي il était un grand entraîneur mais ملحوت لي جينيراسيون يتبدل الفوتبول تبدل العقليه ديال الجوار تبدل دونك مسيو سعدي avec tout le respect qu'on le doit il est plus un grand entraîneur il l'est plus. Bon, l'un des exemples du monde entier, Capello par exemple. Capello مازال تيتونطريني. مي اسكو دو تسمى غوارديولا انا مورينيو انا زيد انا كونتي انا واش عاشو تسمى نسن فوالا نشتي كيف غادي تتفهم يمشي من لالاكيا j'espère d'y avoir les solutions dans les médias on lui fait confiance le public il a قاعد يجي يخدم on lui fait confiance inchallah هديف la solution dans les médias mais هكا كنت نيغس le projet du point il n'a de 3 5 ans à réaliser c'est un grand projet c'est quelque chose يخمن الحاج يلهن مليح يجي يسكا ان شاء الله هاتي رياليزي داني ان شاء الله ماشي دي بروميس كان هكا دون لير خاطر نوالف نشتكي ديال الجزائري نوالف كي الخدمه ابري ولاش ان شاء الله نتا ماشي هكا بون اتنوغال نغاون نهضر في دو زيكس جوار نجي اسكا مالوروزمون كون ديني غير زون تورني لو دو هدا سقلت مليح زون تورني لو دو سقلت مليح ديني غير زون ريفوزي نيثني ذاغني غير زون ريفوزي بصح مي بارسبي او جوار كي غتستحيض ديني ضيونا موسى صايبنا جمال مناد لا ريفوزي لا ريفوزي بليزيور فوا à l'époque نحنا شي جمال مناد ديناك سي دي ديفيرونس كيتس دون تمسفهمنا راه تو سا دينا نفهميت موسى صايب سي لا ميم شوز ديك تمسفهم راك حنا شي يقعد يخدم جيسكا دينا نفهميت مي ثورة كيني جو مسوفيان موسى صايب
لأنك كاين طفرة مليح ليميسيون هاد السبور. موسى صايبين ياك كون روح ناشي جو في طرافاي غراتويتمون لا جي اس كا. اون تو دوموند با دو طرافاي غراتويتمون. راكي نخلص راكي نخلص اسيدي. يا راك تخدم غراتويتمون. مي اثاني يوديس. دونك اون فو دي زيكسبليكاسيون. غيقنعن خاطر غيقنع راه غينضي يهضر على تيليفزيون خاطر ما الذي مطون كان تروض في جي اس كا ديال لا تيليفزيون شوفوني يا الناس نغ الحاجه نشتني نكون نسرو في جي اس كان قاعد تولي نرى لعبه ماشي قاعد تولي لعبه. فوالا. ادنو غير جمال منات سي لا ميم شوز. جمال منات il a accepté tous les clubs algériens حال جي اس كا. il a accepté d'entraîner tous les clubs algériens حال جي اس كا. يفهم راه فاشو جمال منات داك il nous a promis كثر بوين برومي موسى صايب. جمال منات دينا كاين كاين روح لنا شي صباح تمدي تدوي ان كرون انفستيسور. انت ميم با ديو سارا ميم ما داكا لي زاسومبلي كيخدم كلي لا جامي اسيستي جو بونس. يزرع عارف كي لا ديجا اسيستي مي كي جو بونس لا جامي اسيستي. فوالا اون فو دي اكسبليك تو انا خدام على كل حال على ليكيب ناسيونال. جوستومون ليكيب ناسيونال كي يعني ستا نوتر سوجي لا قد نهضر في اللاس خاطر بلا عوج ولا غنك ليكيب ناسيونال ليك. فوالا دا نشتي كي غافي دي غاد نهضر اي غارا كان ils ont pas tenu promesse. Je leur pose cette question. مناد اكو موسى صايب اي غار ils ont pas tenu promesse. دا نشتي كي بغي غاسنينيا اسكي سنعجي فارا الحال نغ اوكاذن بالك ما الا تسوقين علينا الحاجه نظن خطر ما الا تسوقين الحاجه نظن لانه سان الحق ثاني الحق هذو كذا تغلي جي اس كا تما اسم سنه ذي قيمه اسم سنه ذي قيمه كيسماون بو كاد نيك تغلي جي اس كا نشتكي يوكادن بوتاتر مي الى قد زران ils sont de métier ils sont les mieux placés باش تصوفين جي اس كا مي تصوفين راني هني داغ انا واتي صوفي كي روحنا تصوفيا خاطر كل فوتبول هو تي صوفي دا نشتكي فغيغ اختي تسفهمن اسكو كازن لا ميسيون اسكي فغا ناران فغا تسفهمن عطفكني اون بون ريزون ايغار دا نشتكي فغا اختي تسفهمن اشو نظن تاغني يعني غا وين كنت تحكوها في ليكيب ناسيونال كاين كيفهم غير كون جدت ليكيب ناسيونال كاين مشات تلحو انسان ماجر اونترينور من بعد انا ويه تعاوني جمال مناد داك مزيان ايغيل ما تمغلط ليكسبيريونس دي زونترينور خاطر ان اونترينور نورمالمون يدنا ريكروتي على حسب ليكسبيريونس ينس ادو ليكسبيريونس نماجر بارابور على ايغيل نغار مناد يعني يخدم دي لي تيران يا با فوتو نورمالمون كي جو فوا با بلي ميمش قبلن وكذا كي غادي لين معاونن الماتجر الوغ كو نورمالمون سي لو كونطرير الوغ نورمالمون ايغيل هذه ايغيل دابري سون اكسبيريونس هذه اللي نتا مزوارو هذه اللي نتا لو كوتش ومن بعد لو بروميي ادجوان هذه اللي جمال مناد دابري ليكسبيريونس لو دوزيام ادجوان هي اللي الماتجر نورمالمون كيتلحو ما تمغلظ نورمالمون نكوني تينت قلبنس والله داش كيف بغا عني اختي تسفهم من لي سبيسياليست كاين الفوتبول الجيريان هكا قيمه ودي لهنا هي لا بروشين فوا ان شاء الله.